تنقية الرحم من بقايا الدورة الشهرية ومنع السيلان المهبلي ذو الرائحة الكريهة. أغلبية البنات المتزوجات أو الغير المتزوجات كيعانيوا من مشكل إفرازات ذات الروائح الكريهة ونزول بعض الأوساخ بنية اللون نتيجة بقايا الدورة الشهرية في الرحم. لهذا فأنا جبت لكم وصفة مجربة مني شخصيا ومضمونة 100% لعلاج الإفرازات، تنقية الرحم وكذلك الحكة المهبلية. غادي نحتاج في المكونات ملعقة كبيرة من الشيح، الخزامة، السانوج، كمون حب، وملعقة صغيرة من القرنفل. غادي ناخدو كسرونة او اناء فيه الماء، نديرو فيه هادشي هذا يتطبخ مزيان، وغادي نبداو الوصفة ديالنا ابتداء من اليوم السادس الى اليوم العاشر، يعني مباشرة من بعد ما تغتسلي من الدورة الشهرية بداي هاد الوصفة من نهار السادس الى نهار العاشر كل ليلة. فالطريقة هي كالتالي: غادي تاخدي سطل تخوي فيه هاد المكونات هادي كاملة، غادي ديري بحال اللي غادي تجلسي عليه باش داك البخار يطلع مباشرة للرحم، وغادي تصبري واخا سخون، يعني غادي تصبري، غادي تدور عليك المانطا باش ما يدخلكش البرد، وصافي تبقاي جالسه عليه لمده ديال ربع ساعه. صافي من بعد فاش تسالي غادي تلبسي حويجاتك مزيان، وغديري شي خرقه من تحتك باش ما يتوسخولكش حويجاتك فاش يهبطوا دوك البقايا ديال الدوره الشهريه، وغادي تغطاي مزيان من البرد وديريها في هاد المده هذه اللي قلت لك. في هاد المده هذه حاولي ما امكن ما تشربيش شي حاجه اللي بارده، حاولي ديما تشربي مشروبات سخونه بحال اتاي مع الزعفران حر، الحليب مع حب رشاد، مع سميتها القرفة او لا مشروب ديال الزنجبيل، فهادو كيعاونوا بزاف في تنقية الرحم وكينظفوا لنا الرحم ديالنا وما كيبقاوناش دوك الروائح الكريهه. مهم البنات، لا عجبكم فيديو ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم وبالتعليق ديالكم. الى الفيديو الجاي ان شاء الله، وبسلام عليكم.